مرحبا. اليوم عندنا آلاف الخريجين، بس ايش قد بيهم فعلا عندهم مهارات؟ أغلبهم يتخرج من دون أي خبرة عملية، لأن الفكرة مو إنه تتعلم وتطور نفسك، الفكرة إنه تاخذ شهادة وتنتظر تعيين حكومي، وكأنه الدولة ملزمة توظف الكل بغض النظر عن الكفاءات والمهارات. المشكلة إنه الجامعات الأهلية صارت أكثر من الحكومية، بس هل فعلا دا تخرج جيل مؤهل لبيئة عمل؟ وهذا كله صار لأن الدولة تحولت من مؤسسة إنتاجية إلى شركة توظيف، بس من دون إنتاج حقيقي. كل هذا مرتبط بالنفط، إذا سعره نزل العراق كله يتأثر والرواتب تصير بالدية. زين، شنو البديل؟ إذا كان القطاع الخاص قوي راح تتوفر فرص عمل حقيقية، سوق العمل راح يفرض على الجامعات تخرج ناس بمهارات حقيقية مو شهادات على الورق. فالسؤال الأهم، إحنا وين رايحين؟ نبقى ننتظر تعيين حكومي ما راح يجي، لو نبدي ندور حلول حقيقية ونغير واقعنا؟